ازيكم يا احلى متابعين؟ والنهاردة الفيديو بتاعنا سهل جدا للمبتدئين. تعالي هقولك اللحمة هتعمليها ازاي بالطبيخ، وكمان الرز المفلفل، وسهل جدا. وهننزل بالمقادير بتاعتنا ونقول: معايا كيلو لحمة مقطعة مكعبات، وكنت نقعاه قبل الفيديو بمية وملح وخل، ورجعت غسلته كويس. ومعايا رشة ملح، رشة جوز الطيب، ورق لورا، حبهان، رشة فلفل أسمر، وتوابل لحمة. ومعايا نص كيلو طماطم عاملينه في الخلاط، ونص كيلو بصل، ومعلقة سمنة. يلا نشوف نكمل الفيديو بتاعنا. هنا البصل ومعلقة السمنة ونحمرهم، وهنمشي في البصل خطوة بخطوة عشان تعرفي هيبقى ازاي. هنحط رشة ملح بسيطة جدا على البصل ونشوح كويس. وادي بعد ما البصلة دبلت لسه هنكمل سواها تاني. وكده دي اخر مرحلة للبصل، زي ما احنا شايفين ادى لون، وهو دوت المطلوب. هننزل دلوقتي بالتوابل كلها، هنديها تشويحة في البصل. احنا اتفقنا قبل كده في كذا فيديو ان لما بنشوح التوابل بتدي نكهة حلوة قوي في الاكل، ريحة وطعم حلو. وبكده هننزل باللحمة بتاعتنا، هنديها صدمة، هتدي طعم حلو قوي في التشويحة دي. ننزل بباقي اللحمة، نركز كويس. الفيديو ده للمبتدئين، بمعنى كده ما سلقناش اللحمة، هنسيبها تستوي في عصير الطماطم. وكده بعد ما قلبنا فيها كتير هننزل بعصير الطماطم. اللحمة هتنزل، هتدي طعم حلو قوي، بدل ما كانت هتديه في الشوربة هتديهولنا في الطبيخ. وهنسيبها تستوي فيها. زي ما احنا شايفين مرحلة تانية اهو في الأكل، هي كده لسه مستوتش. وهنعمل الرز بتاعنا لغاية ما اللحمة تستوي. رز غسلاه كويس وصفيته، وهنا معلقتين زيت كبار، وهنزل بشوية رز علشان احمره. ولو هتعملي شعرية هتحطي بدل الرز ده شعرية وتحمريها، بس احنا هنعملها بالرز. ودلوقتي اهو الرز ادى لون يدوبت اصفر، هو دوت اللون المطلوب.
وهننزل بباقي الرز كله ونشوحه كويس علشان لو في مية أو مية زيادة تنشف. احنا لازم نصفيه كويس، انا مصفيته كويس، بس برضو نعمل احتياطنا نقلب فيه كويس. ومحضرة مية مغلية وهنظبط الملح. حطينا رشة الملح وهنرجع بعد ما نحط المية هندوقه، لو محتاج ملح تاني بنزود. المية مغلية وبكده اهو بعد ما شوحنا فيه شوية المية اللي سخناها هندوق، لو محتاج ملح هنزود، بس هو كده مظبوط معانا. وبكده هنسيبه يستوي على نار هادية. وادي اللحمة بتاعتنا استوت، والرز بتاعنا استوى، متفلفل معانا. يلا نقدمه. ادي الاكل بتاعنا، الطبيخ بتاعنا، واللحمة مستوية، والرز اهو مفلفل. الليمون والزيتون ده مخللينه في البيت. اللحمة بتاعتنا بجد طعمها حلو قوي في الطبيخ وسهلة جدا. لو عجبك الفيديو ما تنسنيش في اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد. وصفاتنا كلها سهلة جدا.